وي سي بون. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا نحاولوا نكملوا البروغرام ديالنا. الوغ على بركة الله نبداو. بسم الله. هنا غندير واحد ان اكستري ديال بلان دامورتيسمون ونحاولوا نشوفوا منه نخرجوا منه واحد لا فورمول. نحاول ندير غير مثلا ريبارتي سور 4 ans ماشي بزاف. الوغ نحاول ندير هنا 100,000. لو طو سي 25%. هنا دوز ان بلان دامورتيسمون كي داير اللي هو كونستون. ناخذ من بريسك 2015، ناخذ 2016، 2017 et 2018. هنايا normalement la durée de vie n est égale à 4 ans, dont le taux est égal à 100 sur n. ناخذ 100 sur 4 est égal à 25%. هاد 100 ملي جات من 1 fois لا فوا 100 باش نلقاو لو بورسونتاج. انا ماشي مشكل. خدينا لا في او 100,000. الوغ لا دوطاسيون شحال غتكون هنا؟ الا بغينا بعدا بزاف ديال الحوايج اللي نعمروهم، شنو قلنا؟ لي طو كيكون كونستون، لي فالور دوريجين كونستون. الوغ كوميل دامورتيسمون ديال الفينا في الفين داني كتكون زيرو. كوميل دامورتيسمون شحال غيكون هنايا؟ 100,000. الوغ و الى عطينا لا دوطاسيون هي 25,000. انا حاولت نسامبليفي اللي كيهمنا هو الكالكول، اللي كيهمنا هو لي فورمول، كيهمناش لي كالكول. حاولت اني نسامبليفي الماكسيموم ديال زعما لي شيفر لي فالور باش يجي داكشي ساهل. ابخي شنو قلنا هنايا؟ انا بالعاني كنبدا بهذا الشيء هذا باش نقول لك بان راه توجور قبل من لا ديرنيير اني 25,000 كتكون هي لا ميم دوطاسيون اللي كاينه. الوغ هنايا سي 25,000، هنايا سي 50,000، هنايا سي 75,000. الوغ هنايا تبقى لي 75، هنا تبقى لي 50,000، وهنا تبقى لي 25,000. بغيت نشوف واش كلشي كاين. دابا كنظن يمكن كلشي تجمع. كيف ما حنا غادي نكملوا على اللي ما شافش لي فيديو اللي قبل يحاول يشوفهم باش يقدر يكمل معايا يشوف لي بلان دامورتيسمون. عفاكم انا بغيت ننبه لواحد الحاجه، هو بالنسبه لي انا اي حاجه درتها قبل ما نبقاش نرجع ليها. يعني الا كنشوف لي فيديو عفاك اللي قبل راه هما مسلسلين سيونس 1 سيونس 2 3 4 ايتترا حتى ما وصلنا. الوغ هنا نتوما دابا عرفتوني شنو درت. الاغلبيه اللي كان معايا ما عرفتش واش كلشي كان. هنا جي تراسي و جي ندريسي ان بلان دامورتيسمون اللي هو كونستون، وبغيت نشوف غير فيه دي فالور. هنا لقيت بان لا ان اللي عندي 4 ans شحال هنايا عندي 12، هنا 12، هنا 12 موا، هنا كنهضر على لي موا، وهنايا 12 موا، هنايا 12 موا، هنا 12 موا. اشنو اللي عافاكم كنت تذكروني بواحد القاعده قلت لكم في لي دوطاسيون. الوغ اكو ايغال لي دوطاسيون؟ Les dotations, je sais la valeur. Je dis la valeur d'origine fois le taux. Et tu as pris hein. أنا نحاول نكتب fois le taux quel taux اللي هو constant. وندير fois les mois sur
sur شحال sur 12. هادو كلشي متفق معايا. يعني ملي بغيت ندير هاد لا دوطاسيون هادي مثلا هادي حنا ناخذ دوطاسيون 2016. alors pour calculer la dotation de l'année 2016 شنو خديتو معايا عافاك؟ قلنا سي لا فالور دوريجين اللي هي شحال 100000 وضربناها في لو طول اللي هو 25% وضربناها في لي موا اللي هي شحال اللي هي 12 سور 12. شحال عطاتنا عافاكم؟ اللي عطاتني انا لا فالور دو 25000. عافاكم واش شفنا مزيان؟ حيت من هنا غادي نبدا الدرس ديالي. ان بتي كومونتير الا كان. جو بونس كو بعدا سميتو ليكرون مزيان عندكم، السبوره مزيان. المهم كنظن كلشي مزيان ملي ما درتو حتى شي كومونتير. الوغ لا دوطاسيون هنا هضرنا على لا دوطاسيون ديال لاني 2016. الوغ شنو كتساوي 100000 25 فوا 12 سور 12. انا نشوفوا واحد لي فورمول اللي حنا في راسنا كاين اللي في راسو. شنو قلت لكم ديك المره على الكومول دامورتيسمون؟ كون تيغال الكومول دامورتيسمون بالنسبه اللي كانوا حاضرين معايا في لا سيونس الاولى. قلنا الكومول دامورتيسمون حتى اللي ما كانوش حاضرين معايا يتبعوا معايا، فهو الكومول ديال ديال لي دوطاسيون لانهم بجوجهم سو سون دي بيرت. غير هادي سي اون بيرت كي دايره انيوال وهادي سي لونسومبل مثلا لونسومبل ديال لي بيرت. نعاودو نذكرو بها شنو قلنا بوغ لاني 2016. بوغ لاني 2016 الى شنو قلنا شحال كتساوي 50000 فهي المجموع ديالاش لونسومبل ديال 25000 المجموع ديالهم يعني 25000 بلس 25000 هي عطاتني شحال؟ هي عطاتني 50000. الوغ الا جيت هنايا وكتبت لك عافاك لونسومبل ديال لي دوطاسيون. الوغ لونسومبل ديال لي دوطاسيون نعاود نكتبها هنايا شنو غتولي؟ هي كومول d'amortissement de l'année 2016. انا دابا نبدل شويه من لا فورمول. الوغ اللي هي الكومول d'amortissement de l'année 2016. الكومول d'amortissement de l'année 2016 عافاك شنو جمعتي فيها؟ جمعتي فيها لي دوطاسيون دو لاني 2015 اي لي دوطاسيون دو لاني 2016. عافاك ملي جمعتي لي بري بجوج يعني لي مونطون بجوج، هنا ما عنديش مونطون، عندي الفيرو عندي لو طون، ولكن هنا شنو عندي لي موا. وجمع لي موا بجوج ديالاش؟ ديال انا اني ديال لاني 2015 اي لاني 2016. جمع لي موا كاملين. يعني هنا شنو هي الفورمول اللي غتولي؟ الا بغيت الكومول d'amortissement غنحيد دوطاسيون يعني كيولي الكومول ديالاش؟ ديال لي موا. الوغ شكون هو الكومول ديال لي موا؟ شحال هنايا 12 اللي هي شحال؟ دابا اللي هي 24. الوغ من ورا 24 اش غتولي عندي؟ اللي هي غتولي عندي الا درتو لا كالكول ديالكم غتولي 25000. الوغ اللي غتولي 25000. الا خدينا مثلا حنا انا وريتكم منين جات لا فورمول ديال الكومول دامورتيسمون دابري ليكسبليكاسيون اللي كانت عندنا في لا سيونس بريسيدونت. الوغ انا بغينا كومول d'amortissement de l'année 2017. اش كتساوي كومول d'amortissement؟ الوغ لا في او اللي هي 100000 فوا لو طول اللي هي 25% فوا الكومول ديال لي موا فوا الكومول ديال لي موا. الكومول ديال لي موا سور 12. الكومول ديال لي موا مناش؟ من نهار بدات يعني من لا دات دونطري، من لا دات دونطري تاني من لا دات دونطري حتى لا دات اللي بغينا حنايا اللي هي لا دات ديال كومول دامورتيسمون اللي هو لاني 2017. الوغ اللي هو لاني 2017 باغ اكزومبل هنايا فاش دخل عندنا 2015. الوغ اللي عندنا هنايا لا دات دونطري سي 2015 2016 et 2017. هنا في 2015 ماشي توجور كيدوز عني 12 موا. غادي درت ليكزامبل ديال 12 موا. الوغ هنايا 12 12 12
شحال عافاك الا جمعناهم كاملين غتعطيني شحال 30 36. يعني الا جيت هنايا شنو نكتب 36 sur 12 اللي اوتوماتيكمون غتعطيني 75000 اللي هو كنهضر عليه هو هذا. كومول دامورتيسمون اوتوماتيكمون غتعطيني 75000 اللي هو هذا. قبل عطاتني 50000 75000. الوغ ندير عاوتاني كومول دامورتيسمون de l'année 2018. Alors اللي هي 100,000 فوا شحال 25% فوا شحال اللي هي عندنا بدينا من لاني 2000 من لاني 2015 لاني 2016 لاني 2017 لاني 2018. هنايا 12 12 12 12 اللي جمعنا المجموع ديالهم غتعطينا 40. وي نعاودو ناكدو 48 موا. الا حطيت هنايا 48 موا اوتوماتيكمون غتعطيني شحال 100,000. قولوا لي عفاكم واش كاين شي كومونتير ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ملي جبنا لا فورمول ديالنا باش نحاول نقطع الفيديو وندير سكرين لاباج وندوزو لشي حاجه اخرى من دابخي هاد لا فورمول الجديده اللي ولات عندنا اللي هي هاد لو كيمول دامورتيسمون. باش نسميو عفاكم كاين اللي كيبقى يسميه هنايا عفاكم كاين اللي كيسميه هنايا مو ام سور 12 حتى هي صحيحه الا درتو لها امتحان. وكاين اللي كيسميه هنا لا دي بي اللي هي لا دوري باسي سور 12. مي انا باش ما نخلطش بيناتهم غنحاول نسميها لا دي بي. كاين الاستاذ ديالكم اللي كيدير لكم كومول دامورتيسمون est égal à VO fois le taux constant fois dp sur 12. وكاين الاستاذ اللي كيدير لك فوا ام سور 12 حتى هي صحيحه. يعني كفورمول ولكن ام ما كتعنيش هي الام ديال الدوطاسيون. ام ديال الكومول دامورتيسمون هي المجموع ديالهم. شكون هما المجموع ديالهم اللي كتبدا من لا دات دونطري كتسالي في لا دات ديال لامورتيسمون اللي بغيت. مي ام ديال لي دوطاسيون فهي انيوال كتكون غير ام ديال العام ديالنا عادي. يعني هذا العام بوحدو. نعاود كاين فرق ما بين ام و ام. بالنسبه كنهضر مع التلاميذ اللي كيكتبوا لهم لي بروف ديالهم ام يعني باغ اكزومبل نكتب هنا كاين كيكتب لا دوطاسيون est égale la VO fois le taux fois m sur 12. وكاينين لي بروف ديالي كيكتبوا كومول دامورتيسمون est égal VO fois le taux fois m sur 12. عافاك هاد ام ما كتشبهش لهاد ام. هاي ما كتشبهش لها مخالفه عليه. هاد ام كتكون جوست د لاني. مي هاد ام كتبدا من لا دات دونطري وكتسالي في لا دات اللي بغيت فيه انا الكومول دامورتيسمون ديالي ديال ان ديالي. ان في دير لاني يعني بغيت 2017 2017 2018 2018. باغ كونطخ هادي كتكون غير جوست دو لاني يعني ان نو ديباس با 12 موا كيما كنشوفوا. ما يمكنش العام يكون فيه 17 شهر 18 شهر اكسيتيرا. كنظن ان هادشي هذا باين. الا كان عافاك خلي لي شي كومونتير. شوف وي غادي نجي لها دابا ايمن. غنجي لها دابا. ما سمعكش. الوغ ما عرفتش شنو ما سمعش فين ما سمعش ولا شنو ما سمعش. ما يمكنش نعاود هادشي كامل. المهم انا من هادشي كامل بغيت غير نقول لكم بان الكومول دامورتيسمون سي لا VO fois le taux fois m sur 12. Alors le cumul هذه la dotation, le cumul d'amortissement c'est la VO fois le taux fois m sur 12. Par contre m c'est différent ديال m ماشي بحال. ملي كنكون كنهضر على الدوطاسيون كنهضر على العام. ملي كنكون كنهضر على الكومول دامورتيسمون فانا كنهضر على المجموع ديال هاد الاعوام. يعني بديت من 2015 بغيت 2017 غندير 15 16 17 اللي هما عدد الشهور اللي فيهم 12 12 12 غتعطينا 36. الوغ بحال هنايا درنا 36 جمعناهم كاملين عطاتني 36.
ملي درت 100000 فوا لا فيو فوا 36 sur 12 عطاتني 75000. انا بغيت غير منين استنتجنا هاد لا فورمول، وبهاد لا فورمول غنبداو نخدمو. الوغ دابا غنقطع لا فيديو، غنمسح السبوره نمسح هادشي هذا كامل، وغادي نبداو نحاولوا تجبدوا ليا ليكزومبل ديالنا اللي هو لا باج 3، وغنبداو بانونسي 3. الوغ انا غنكتب هنايا. الوغ جبدوا ليا لا باج 3 sur 21 اللي صيفط لكم لا باج 3، وغنبداو في ليكزارسيس. غنبداو في ليكزارسيس 3. المهم نجبدوه بيدما. انا ما كرهتش الا كان اي ورقه صيفطنا تامبريميوها تخليوها عندكم باش تبقاو تقراو اون باراليل، و او ميم طون زعما ناكسيليرو في هادشي. يلا ما نضيعوش الوقت، وغادي نسكرين هاد لاباج ونطلقوا دابا.